اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو، كيف ما شفتوا في العنوان، غنفضحوا واحد الوحدين اللي عيقوا مؤخرا بزاف، حيت دابا اليوم شفت شي اربعة الاشهارات ديال تيمو. الناس فيسبوك تيقول لك خدينا تليفون ب 100 درهم، كل واحد اش كيقول لك، هذه خديتها فابور، كل واحد شنو كيقول لك. كيف ما كتشوفوا هنا في هذا الفيديو هذا، اي واحد كيدخل لتيمو، سواء بال code promo ولا ماشي ب code promo، ضروري كيبقاو يعطيوك واحد بحال واحد اللعيبة ديال انك ربحتي شي 2500 درهم وشنو غدير بداك 2500 درهم، وداك الشيء كامل غير تسويق ونصب، ما كاين والو. يعني واحد التسويق اللي ماشي، كون كان غير التسويق اللي فيه شي فائدة ماشي مشكل، ولكن التسويق اللي ما فيه حتى شي فائده، لدرجة هذيك 2500 درهم اللي كيعطيوها لك ما كتستافد منها ما والو. يعني واخا كيبدا يقول لك غتاخذ المنتجات كذا فابور وهذا فابور، داكشي كذوب. لذلك الاخوان جيت نحذركم، لانه كثروا الاشهارات مؤخرا بزاف على تيمو، وكاينين بزاف الكذاب، الله يسمح لهم، كيقدر يكذب على قبل على حساب داك ال code promo. علاش؟ حيت ملي كدير مثلا code promo الخاص به، اللي خاص به هو، وكديرو في barre de recherche اللي كتكون في l'application ديال تيمو، من كديرو وكتشري اول مرة كدوز ليه هو واحد العموله. وهذا الشيء ما عرفتش علاش ما تيقولوش. بنادم كدوز ليه واحد العمولة خصو يقولها، وما يقولش لك راه كتربح هادي فابور، وكيبقى يزوقو بزاف. يقول لك انا راه كنربح واحد العمولة كذا وكذا، اللي بغى يدخل لتيمو يتسجل يحط هذا الكود هذا ويتسجل، حتى انا غنربح على ظهره. ولكن هما ما تيقولوش هاد الهضرة، كيبدا يقول لك غتاخد تليفون فابور، غتاخد 10 المنتجات فابور، واحد اللي غتخلصو. وهاد الهضرة كاملة ما كايناش الاخوان. انا شحال من مرة تقديت من علي اكسبريس، من تيمو، ما كي هادوك غير طرق احتياليه باش كيجيبوا بزاف ديال الناس، لان مؤخرا كثرات الهضرة على تيمو وكلشي ولا بغى يتقدى منها، وكلشي كيصحاب كاينه شي ثغره، حيت حنا مغاربة صراحة معروفين بالفابور، عزيز علينا الفابور. لذلك لقونا واحد اللقمة سهلة جابونا فيسا عندهم، وبنادم خدام. وبزاف الناس دابا اللي مشهورين عندهم واحد القاعدة جماهيرية كبيرة، وفي نفس الوقت كيضحكوا على بنادم عادي، تقول لي تاخذ تليفون ب 100 درهم. المهم الاخوان، كان هذا واحد التوضيح على هاد l'application. l'application راه ما فيهاش شي مشكل، l'application عادية، غير بنادم ما خصوش يبقى يكذب ويزرف ناس اخرين، لان كاينين شي produit في تيمو كتلقاهم في المغرب رخص من تيمو وكيبيعوهم في لان كتكون شتيهم اول مرة في تيمو كتقدر تشريهم بثمن غالي على المغرب. كاينين des produits مزيانين في تيمو اللي مكاينينش في المغرب، اثمنه زوينة كاينين صراحة كاينين. تيمو application زوينة تقدر تقدم منها. هي النصيحة اللي غنعطيكم، تبغي تقيد في تبغي تخدم بتيمو، télécharger ها من بلاي ستور ولا الاب ستور وخدم بها نيشان، ما تبقاش مصدع راسك ب code promo وهادي، في الاخر تشوف راسك ما ربحتي والو، كيبقى فيك الحال. المهم الاخوان، ما تنساوش تشاركوا في القناة وفعلوا لنا الجرس وخليو شي like في هذا الفيديو، ولا طرا لك شي plan ديال النصب مع هاد المؤثرين ولا شي حاجة خلي لي في commentaire. الى اللقاء.